أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. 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 والله خير الرازقين. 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة. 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 والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. والله خير الرازقين. والله خير الرازقين.
والله خير الرازقين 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة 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 والله خير الرازقين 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة
اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة والله خير الرازقين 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة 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 اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة